يا البنات خويا خدع مرتو، عندها عام الحكاية. كي فاقت كانت enceinte وما دارت والو، قالت له غير عس روحك راني نخلفها لك، والضربه هذه والله ما نسيتها لك. المهم بكات وسكتت وما شفناهاش تبكي مرة اخرى من نهار هذاك اللي سمعت فيه. وخويا ندم بزاف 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 ورجع غير يفشش فيها. هذا تحواس الذهب، شرالها طوموبيل باسمها. المهم mais هي ما صاقتهاش خلاص ومدتها لخوها يسوقها. احنا ما حبيناش، هو صح خويا سكت، بصح احنا ما عجبناش الحال كي مدت الطوموبيل لخوها. قلنا له كيفاه وكل شيء، ودخل بابا قال له خويا يا خي دراهمي وانا اللي شريتها لها، ما كان ما دخلكم في الحكاية. اي المهم ولدت وعندها دركا قريب 7 شهور من اللي ولدت. بلا ما تحلبنا، بلا ما يسمع خويا، واش دارت؟ باعت ذهبها، باعت الطوموبيل او راحت لاسبان. احنا ما على بالناش وما سمعناش بالحكاية نهائيا. جاي يروح خويا ما لقاهاش في الدار، ودات له 800 مليون كان مخبيها في الدار، وراحت عندها سمانه ما بان عليها حتى خبر. باقيين نعيطو نعيطو نعيطو، التليفون مقفول، ما على بالناش كيفاه نوصلوا لها. ايه كي وصلت للاسبان وكملت، عيطت لخويا ب la cam وقعدت توري له في ولدها. قالت له شوف وليدي زي ما هو ولا، وراني في الاسبان، وهذه هي الضربة اللي قلت لك عليها، راني ما نسيتهاش وراني خلفتها لك. راجلي شبيه قاعدة نخلط في الهضرة. خويا دركا قاعد يبكي على وليدو، وحنا قلنا له انساها وطيش حكايتها، mais هو قال لنا نحبها وذيك غلطه وما نسمحش فيها وما نسمحش في وليدي. هي الحق تاع ربي ماهيش خلاطه ولا تاع رجاجيل ولا، بصح يعني دارت له ضربه راهو يبكي وخلاص. حنا رحنا هضرنا مع دارهم، قلنا لهم يعني شوفوا كيفاش ترجعوها. وهما قفلوا الباب في وجهنا، قالوا لنا نهار خانها ما جيتوش وما طلبتوش السماح وما قيمتوناش وقلتوا راجل ما فيها والو، حتى دركا ما تجيوش ما تهضروش معانا. الشيء اللي دارته عندها حق. هي قالت له منين نحب نرجع للبلاد اني نرجع، ما تحوش عليا. وهو دوك يحوس يرجعها باي طريقه، وطلب منا ما ندخلوش حتى الطفل. يعني كي داتو هي ما راحتش حارقه ولا راحت normal بال papiers تاعها وكلش مريقل. احنا ما فهمناش كيفاش الطفل قدرت تديه في الطيارة normal كيفاش. المهم انا فاهمين والو. هي دارت فيزا ديك تاع les étudiants ولا ما على باليش انايا واش دارت، ما على بالناش، ما فهمنا والو. l'essentiel est-ce que عندها حق ما عندهاش حق. l'essentiel دركا خويا راهو حيهبل وخلاص. وما ليها قالوا لنا ما تدخلوناش في الحكاية، كيما دارت صحيح وعندها الحق، وحنا اللي وقفنا معاها وحنا اللي شجعناها. وش في يدكم ديروا، قولوا لنا واش نقدروا نديروا لها باش ترجع، وعلى الاقل نجيبوا الطفل ونرجعوا الدراهم تاع خويا.